الحمد لله المتفرد بالعظمة والكبرياء، المنزه عن الأنداد والشركاء. خصنا بأفضل الرسل والأنبياء، وأمرنا بطاعته وبالاقتداء. خلق الجنة للطائعين الأتقياء، وخلق النار للعاصين الأشقياء. أحمده على عظيم عطائه، وأشكره على جزيل آلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الأمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه، اتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أمره ولا تخالفوه، وعظموه ولا تعصوه، فإنكم إليه راجعون، وبين يديه موقوفون، وعن أعمالكم مسؤولون ومحاسبون. ومن يطع الله ورسوله فقد نجا، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. أيها المسلمون، لقد أظلتكم أيام عظيمة، لقد دخلت عليكم أيام عظيمة بين الله فضلها فأقسم بها، وبين النبي صلى الله عليه وسلم فضلها، وأخبرنا أن العمل الصالح فيها أحب إلى الله من العمل نفسه في غيرها من الأيام، وهي أيام 10 ذي الحجة. فيا سعادة المجتهدين، ويا فوز المشمرين. فعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الدنيا أيام العشر. قيل: يا رسول الله، ولا مثلهن في سبيل الله؟ قال: ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه بالتراب. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر. الله أكبر، ما أعظمها من أيام! الله أكبر، ما أعظمها من أيام! الله أكبر، ما أعظم الثواب فيها! الله يحب هذه الأيام أيها المسلمون، الله يحبها، الله هو الذي عظمها. الله سبحانه وتعالى يحب العمل الصالح فيها. أفلا نعظمها؟ أفلا نعظمها نحن أيها المسلمون؟ أفلا نعرف قدرها ومنزلتها ومكانتها وفضلها؟ أفلا نجتهد في العمل الصالح فيها كما كان سلفنا الصالح رضي الله عنهم يجتهدون فيها اجتهادا بالغا؟ ولقد كانوا رضي الله عنهم كانوا يعظمون هذه الأيام العشر، كانوا يعظمونها تعظيما شديدا، فلا يحدثون فيها ذنبا ولا يرتكبون فيها إثما، وكانوا يتوسعون في العبادة، وكانوا يجتهدون في الأعمال الصالحة اجتهادا لا يطيقه غيرهم، فكانوا يكثرون فيها من ذكر الباري سبحانه وتعالى، ويقبلون على مصاحفهم ويقومون الليل ويجتهدون اجتهادا بالغا في العبادة لعلمهم رحمهم الله بفضلها وجليل مكانتها بين الأيام. فهي أيام عظيمة أيها المسلمون، هي أيام عظيمة، هي أيام عظيمة، هي أعظم الأيام عند الله، وهي أحب الأيام إلى الله، والعمل الصالح فيها أفضل منه في غيرها. والله لا يمر عليكم أيام هي أفضل من هذه الأيام، والله
لا يمر عليكم أيام هي أفضل من هذه الأيام، والله لا يمر عليكم أيام هي أعظم من هذه الأيام. التسبيحة فيها خير من التسبيحة في غيرها من الأيام، التهليلة فيها خير من التهليلة في غيرها من الأيام. تلاوة القرآن فيها أعظم من التلاوة في غيرها من الأيام. صلاة الفريضة فيها أعظم من صلاة الفريضة في غيرها من الأيام. صلوات النوافل فيها أحب إلى الله من النوافل في غيرها من الأيام. الصدقة فيها أحب إلى الله من الصدقة في غيرها من الأيام. وكل عبادة فيها هي أحب إلى الله من العبادة نفسها في غيرها من أيام السنة. وكل عبادة في هذه الأيام العشر الذي هذا أول أيامها هي أحب إلى الله جل وعلا من العبادة نفسها في غيرها من أيام السنة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. ومما يدل على فضلها عباد الله، مما يدل على فضلها وعلو قدرها أن الله جل وعلا أقسم بها في كتابه العظيم. قال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. ومما يدل على فضلها أيضا قوله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. يا من يصلون في بيوتهم، يا من يصلون في بيوتهم، يا من يتهاونون عن الصلوات، يا من فتحوا أبصارهم إلى الحرام، يا من فتحوا أسماعهم إلى الحرام، يا من أطلقوا ألسنتهم في الحرام. اتقوا الله جل وعلا في هذه الأيام وعودوا إلى الله، عودوا إلى الله، ارجعوا إلى الله، اتقوا الله، فإنكم في موسم عظيم لا ينبغي لمن آمن بالله واليوم الآخر أن يغفل عنه، لا ينبغي لمن أيقن بالموت أن يغفل عن هذا الموسم العظيم. اتقوا الله وانفضوا عنكم غبار الغفلة وارجعوا إلى الله واجتهدوا وشمروا واسألوا الله العون، اسألوا الله العون على العبادة، فإنها أعظم أيام الدنيا، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الدنيا أيام العشر. قيل: ولا مثلهن في سبيل الله يا رسول الله؟ قال: ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه بالتراب. فيا لها من أيام عظيمة، يا لها من أيام عظيمة، يا لها من أيام جليلة، يا لها من أيام مباركة، يا لها من أيام شريفة. ما أعظم غفلتنا فيها، ما أعظم تفريطنا على أنفسنا فيها. يا لها من أيام ليس في أيام السنة كلها أفضل منها، بل ليس في أيام السنة ما يوازيها عند الله جل وعلا، وهو الذي أقسم بها سبحانه. فيا هنيئا، يا هنيئا والله، يا هنيئا لمن تفرغ فيها للعمل الصالح وتخفف من الدنيا، ويا سعادة من اجتهد فيها بطاعة الله، ويا فوز من استثمرها بكسب الحسنات والبعد عن المحرمات وترك المنكرات. فأوصي نفسي وإياكم أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم، وأنصح لنفسي وإياكم، أوصي نفسي وإياكم بالاجتهاد في هذه الأيام المباركة الشريفة واستثمارها وعمارتها بكل عمل صالح يقربنا إلى الله سبحانه. يا مدرك العشر، قد أدركت مكرمة، فكن بما يرضي الرحمن مشغولا. يا مدرك العشر، إن الله عظمها
بهن أقسم رب العرش تبجيلا. يا مدرك العشر بادر في عمارتها، وأكثر الذكر تكبيرا وتهليلا، وجد في السير للفردوس مجتهدا، فالأجر فيها من الرحمن مأمولا. إذا أتيت بيوم الحشر في فزع، تلقى ثوابك عند الله مكفولا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه ومن اتبع سنته واقتفى أثره وسار على دربه بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، ينبغي علينا في هذه الأيام المباركة العظيمة، ينبغي علينا أن نحييها بذكر الله جل وعلا وبتكبيره سبحانه. يشرع لنا معشر الرجال أن نجهر بتكبير الكبير سبحانه في مجامع الناس وفي الأسواق وفي البيوت وفي الطرقات وفي كل مكان. وهذه سنة عباد الله، سنة قل من يعملها وقل من يفعلها. والجهر بالتكبير عباد الله، الجهر بالتكبير من أجل أعمال عشر ذي الحجة. ولقد كان سلفنا الصالح رحمهم الله يحرصون على تكبير الله جل وعلا حرصا عظيما، ويحيون هذه الأيام الفاضلة بتكبير الله جل وعلا. فكانوا يكبرون في المساجد وفي المجامع وفي الأسواق وفي الطرقات وفي البيوت وفي كل مكان. فهذا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يغدو إلى السوق، ليس له حاجة في السوق، فيكبر الناس بتكبيره. وكان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر، يكبران الله جل وعلا ويكبر الناس بتكبيرهما، لا يأتون السوق إلا من أجل تكبير الله سبحانه. وقال يزيد بن أبي زياد: رأيت سعيد بن جبير وعبد الرحمن بن أبي ليلى ومن رأينا من فقهاء المسلمين يقولون في هذه العشر: الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال ميمون بن مهران: أدركت الناس وإنهم ليكبرون في العشر حتى كنت أشبهه بالأمواج من كثرة تكبيرهم، حتى كنت أشبهه بالأمواج من كثرة تكبيرهم رحمهم الله. فينبغي علينا أيها المسلمون أن نحيي أيام العشر بتكبير الله جل وعلا. والله كبير يستحق التكبير، الله عظيم يستحق التعظيم، الله حميد يستحق الحمد سبحانه. فاعمروا هذه الأيام الفاضلة المباركة الشريفة، اعمروها بتكبير الله جل وعلا، بالتكبير والتهليل والتحميد. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا للعمل الصالح في هذه الأيام الفاضلة. اللهم اجعلنا فيها من الموفقين، اللهم اجعلنا فيها من الموفقين، واجعلنا فيها من المقبولين، وبارك لنا فيها يا رب العالمين، واجعلنا من المسارعين إلى الأعمال الصالحة يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في هذه الأيام الشريفة، اللهم بارك لنا وخذ بنواصينا لما يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أطلق ألسنتنا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا، وردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، وبناتنا وبنات المسلمين. اللهم ردهم إليك ردا جميلا، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا. اللهم تول تربيتهم، وتول رعايتهم، وتول تأديبهم، وتول إصلاحهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العون على طاعتك، اللهم إنا نسألك العون على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، وفرج هموم المسلمين، واكشف كرباتهم يا رب العالمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.